السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بتكلم في سنابات مهمة جدا عن كيف تقدم استشارة أو ما هي الأسس في تقديم الاستشارات. طبعا هذه قد تكون موجهة بشكل رئيسي للي يقدم الاستشارة أو سيفيد الآخرين، طبعا لأن الاستشارة وتقديم الاستشارة من أهم ما يقدمه صاحب اختصاص سواء في المحاماة ولا غيره. طبعا كما أنه يستفيد منها المقدم للاستشارة كذلك يستفيد منها المستشير حتى يتحقق من استفادته من الاستشارة بشكل كامل. وإن شاء الله هذه السنابات من أهم السنابات اللي بتستفيدون منها جميعا. من أهم الأمور للمستشير أولا الاستماع بشكل كامل لطالب الاستشارة. يعني ليس من المنطق أنك توك سامع. أنا أذكر مرات اتصلت على شخص في موضوع ليس قانوني، طبعا أسأل في موضوع، مجرد ما دخلت في الموضوع ما كمل دقيقة الرجل يقاطع ويقدم لي الرأي ويقدم لي المشورة. كيف تقدم مشورة وانت ما تصورت جميع الأبعاد؟ ادعائك انك فاهم وانك خبير ترى مو معناه انك ما تستمع. دع الناس يتكلمون واستمع لهم بشكل كامل حتى ينتهي، ثم تقدر وقتها تقدم رأيك. طبعا في هذه الأثناء ما يمنع انك تتقدم ببعض الأسئلة، وهذه النقطة الثانية أو الملحظ الآخر أو الركن الآخر. تقدم ببعض الأسئلة إذا أشكلت عليك بعض التفاصيل. يعني مثلا هو يتكلم يقول لك وحصلت المبايعة، تقول له يوم حصلت المبايعة الدفع كان في نفس الوقت ولا الدفع كان بعدين؟ يوم حصلت المبايعة كان في أحد ولا ما كان في أحد؟ يقولك والله حصلت تبايعنا أو بعدنا الشركة. طيب هل تم إشهار الحصص؟ هل تم نقلها للطرف الآخر أو لا؟ يقولك حصلت مضاربة وكانت الإصابات قدرت بكذا وكذا وكذا. طيب هل التقرير الطبي فيه كذا؟ يعني ممكن توجه الأسئلة حتى يكون استيعابك بشكل كامل، وأحيانا ممكن تأخر الأسئلة إلى ما بعد الاستشارة. لذلك الاستفسار والاستفسار من أهم الأمور حينما تقدم الرأي والمشورة. طيب فيه ركن مهم جدا، وكمان أنا قلت لازم تستمع بشكل كامل. لابد تدير الاستشارة بشكل جيد، ومسؤولية إدارة الجلسة عند المقدم الاستشارة وليس عند المستشير. كيف؟ لابد أنك تركز. أحيانا بعض من يستشير يسترسل في تفاصيل أن تعرف إذا كنت إنسان مختص أنها ما لها فائدة. يعني البعض يبدأ يسأل يبدأ يسرد الواقع، ثم يبدأ يفصل يبدأ يدخل معك في بعض التفاصيل. والبعض من حسن ظن إذا شافك مصري جيد يبدأ يسترسل ويدخل في العواطف. طبعا ما عندك مشكلة، لكن أحيانا الوقت يضيق، أحيانا بعض التفاصيل قد تشتت ذهن المستشير. أنت وش دورك؟ دورك أنك تقول وش الشيء اللي تبغى توصل له يا فلان. هل المواضيع اللي أنت قاعد تفصل فيها هي اللي بتسألني فيها، ولا بتنتقل إلى قصة أخرى أو حدث آخر؟ أو ممكن تقول له اختصر حتى نصل إلى النهاية، وهذه من الوسائل الجيدة. إذا شفت في إطالة اطلب الاختصار حتى تصل إلى النهاية، ثم ارجع إلى المواضع اللي تبغى فيها التفصيل. إذن لابد تديرها بشكل جيد. أحيانا الاسترسال الزايد يشتت المستشير. طيب من ضمن الأمور المهمة، أنا تكلمت عن الأسئلة من باب تصورك للموضوع، لكن لابد أنك تعرف في كل موضوع يستشار فيه وش المعاقد المهمة. يعني في المبايعات لازم تعرف البائع المشتري، الصفات، قدر المبيع. في القضايا الجزائية لازم تعرف التعدي، حجم التعدي، السبب والمتسبب وحجم الضرر إلى غير ذلك. يعني كون أنك تقدم رأي واستشارة وأنت ما تعرف وش المعاقد المهمة مشكلة، أو أنك تعرفها لكن ما بحثتها مع الشخص مشكلة. لابد تبحث هذه الأمور وتحقق فيها البحث وتفصل فيها مع المستشير. طيب كذلك من الأمور المهمة، تكلمنا الآن، أنت استفصلت، سألت، عرفت المعاقد المهمة. لما تقدم الرأي لابد تعرف ذهنية الشخص المستشير. يعني أحيانا، أو خلينا نقول بطريقة أخرى، لابد يكون أسلوب الجواب ليس الأسلوب المنمق اللي يتناسب مع عقليتك أو مع طريقتك أو مع فهمك. لابد أن يكون ليس استنقاصا، لكن لابد أن يكون متناسب مع الشخص اللي يستشيرك. الشخص جاي يستشيرك ويستفيد منك، يراك أفضل منه في هذا التخصص. ليس من المنطق أنك تسرد له سرد لا يتناسب مع فهمه أو لا يتناسب مع المستوى القانوني اللي عنده. لابد أن يكون الشرح مناسب. كذلك من ضمن النقاط المهمة والملاحظ المهمة، والعذر أنا أحب أن تكون عفوية ومختصرة حتى يستفيد ونستفيد بأكبر قدر ممكن، ولا مانع من استفساركم وأسئلتكم. بعض الأمور جيد إذا حسيت إن فيها لبس أنك تعيد عليه
انك تعيد عليه وتقول وش فهمت، هل في اشكال، هل في لبس، هل هذه من الامور الجيدة اللي تضمن ان المستفيد خرج بفائدة كاملة. وهذا يعني ابرأ للذمة واجمل ان الشخص يطلع واستفاد منك الفائدة المرجوة. كذلك نقطة مهمة جدا جدا جدا. وش النقطة المهمة؟ لابد انك تعرف وش مقاصد المستشير. وش من مقاصد المستشير؟ لما جينا ندخل في مقاصد ونيات، لا مقاصد المستشير باختصار يعني كل شخص جاء في استشارة له هدف بالاستشارة. يعني واحد وهو يمكن يسرد لك قضية شراكة طويلة، ممكن يسرد لك قضية حوار شخصية طويلة، لكن هو في النهاية يبغى يوصل الى نتيجة يقول لك هل انا يحكمني بالحضانة ولا لا؟ هل اقدر اثبت شراكتي ولا لا؟ هل اقدر اخذ سعي بيع العقار من الارض ولا لا؟ هل ادلتي، احيانا حتى امر ادق يقول هل ادلتي كافيه؟ هل الشهاده اقدر اطعن فيها ولا لا؟ ترى احيانا تقدر تجاوب يقول لا يا اخي، ومر عليك كثير يقول لا يا اخي مو بهذا اللي ابغى اسال عنه يعني، لكن انا ودي انك تجاوبني، بس انا عندي مشكله مع شهاده الشهود. احيانا بعضهم يكون فاهم بس عنده اشكاليه مع شهاده الشهود، هل الشهاده اقدر اطعن فيها؟ هل اقدر اقدم التماس ولا لا؟ ففهم المقاصد انا اشوف انها من اهم الامور في تقديم الاستشاره. وكذلك انت يا المستشير، نصيحة، لابد تفهم مقاصدك قبل ما تتقدم بالاستشارة. يعني البعض يسولف إذا طاح في مقدم استشارة جيد وجهه لين وصل للمطلوب، أحيانا يروح الوقت ما استفاد ويكون هو ما استوعب وش يبغى يسأل عنه أو ما رتب الأسئلة اللي يسأل عنها. كذلك بضيف نقطة للمستشير اللي هو جهز بعض الأسئلة واختصر بعض الأسئلة حتى تكون مستحضر وقت الاستشارة. البعض يقول تشتت، ضاعت بعض التفاصيل، ضاعت بعض الأمور المهمة. من ضمن النقاط المهمة في الاستشارة كذلك، ويمكن أختم بها وبكمل معكم الموضوع جدا مهم. من ضمن النقاط المهمة أنك تتصور واقع القضية. إذا كان يشاور في قضية معينة أو واقعة معينة لابد تتصور بعض التفاصيل اللي فيها، يعني أحيانا بعض التفاصيل المهمة تغير في المسار، فلا بد تتصور أنت يا المستشار هذه الأمور قبل ما تقدم. إذا عندكم أسئلة في هذا الموضوع في تقديم الاستشارة سواء للمستشير أو المستشار ضعوها، لكن مو باستشارات، أنا ماني مقدم استشارة، أنا الآن أتكلم عن الفكرة والموضوع. أما الأسئلة القانونية اعذروني يا أحبة، كثيرة جدا ودي أخدم الجميع. الله يحفظكم ويبارك فيكم، واللي أقدر أخدمه، لكن طبعا مو في هذا اليوم ولا في هذه الرسائل، يسعدني، لكن زي ما قلت لكم اعذروني وأكرر اعتذاري.